تيجوا مقرمشين وزوينين ان شاء الله يعجبوكم. هاد الرغيفات تيجوا غزالين بالخضره، كيجوا زوينين، كيجوا زوينين ومقرمشين. السلام عليكم، كي دايرين المشاهدين المشاهدات الوليدات البنيات؟ واش لاباس عليكم؟ بخير، هانين مهنين؟ راحك داخلين عندي تاع الوليدات والبنيات. اليوم ان شاء الله جيناكم بواحد الفيديو جديد. بنتي بغات، فاطمه الزهراء بنتي بغات تقدم واحد الرغيفات، ها هي معاكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نقدم لكم العجين السحري اللي قلت لكم تعمروا باي حشوه اللي بغيتو. المقادير بسم الله: معلقه الملحه، معلقه سنيده صغيره المعلقه، معلقه الخميره ديال الحلوى هي صغيره 3 معالق ديال الزيت المائده كبار، معلقه ديال الخل صغيره، نعبروا بالمعلقه الصغيره مزيان. والماء من الروبيني، ما بارد ما دافي، لا من الروبيني نعجنوا به. ونص كيلو ديال الطحين، نص كيلو الفرص، الفورس نص كيلو. كتبغي ترتاح هاد العجينه شويه من ما شحرنا الخضره ديالنا. سطح العامه راني مسحاه مزيان، نديركوها شي 5 دقائق هكا، ندخلو فيها هاي. من بعد ما جمعناها ودلكناها نخليوها ترتاح. من بعد الخضره كاينه خيز محكوك، القرعه محكوكه، البصله، الفلفله، توابل القزبر اليابس، التحميره، البزار، الملحه، شويه الملون، كلشي في خطره، كلشي في خطره. نديرو الزيت، كلشي في خطره على البوطه. اللي بغى يدير الكفته، اللي بغى يدير الصدر ديال الدجاج. انا ندير واحد العلبه في الاخر ديال الطون، وكلشي يتشحر على فوق البوطه، ومن بعد نتلاقاو. احنا كنشحروا في الحشوه ديالنا. نتمنى هادشي يعجبكم ان شاء الله، وتشاركوا مع الحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم باش تعم فائده. وما تنساوش تدعموا هذه القناه ديال ماما. ومن بعد من تشحر لنا الحشوه ديالنا نتلاقاو. من بعد ما ارتاحت احنا غادي نوريكم الطريقه. هاد العجين تشكلوا منه بسيطلات محنشات، حنجات صغار، تشكلوا منه بلاطو ديال مملحات. انا ندير غير شكل واحد. تديري المملحه ليه؟ نديروا منه شحال من حاجه. تشكلوا منه بسيطلات محنشات. هاد الرغيفات اللي غندير انا غنديرها شكل واحد، هما يشكلوا منه اللي تشكيلات.
واخا تشرق معليش، غادي نطويوها على شكل مسمنه. باقا ما ارتاحتش؟ ارتاحت. ارتاحت. مم. ندهنوها بالزبده ضروري من الزبده، ما ضروري. ندوبهاش. لا، اللي بغى يذوبها يذوب، انا ما ذوبتهاش. احسن الحال سخون. غير شويه منها ماشي بزاف. انت بطويها. على شكل مسمنه. تجي مرقه. شمر. انا درت وحده من قبل. درتي هذيك. طوليش عليهم الفيديو ياك. فين ما بردات الحشوه بردات. فيها الجناب ديالها تجي مقادة، تجي الفلطاج ديالها يجي مورق. هذيك العجينه اللي تبقى ما نطيقوهاش. ما ترقوها، ما تخليوها غليظه، ما رقيقه ما غليظه. حكايه مرقه. من بعد الحشوه زدت عليها شويه القزبر في الاخير وعلبه ديال الثوم. تطابت ودرتي الثوم. في الاخر هو والربيع. مزيان. باش نوضحوا للمشاهدين ديالنا. خضره راه مزيانه، بنادم ما عادش يقدر ياكل هكاك، ياكلها صوفا، ياكلها اللي بغى يدير لي الحشوه اللي بغى، كل واحد اش تيحب. الخضره وحدها بلا ما يزيد عليها لا لحوم لا. احسن ما كان. وشويه الجبن ما كان حتى هو ديروه.
ما كانش بلاش بلاش باش راه جبن مثلات يديروه. ولا ما كانش بلاش كاع، على حسب الناس، كل واحد واستطاعة ديالو. المهم اللي كاين في الدار وقت هذا الحجر الصحي. الناس يعديو واش ما كان. تعملوا على هاد الطريقه هذه. شدوها بالزيتون هكا وديروها في الطاوله. ملي تكملوا كيشعلوا الفران خليه حتى يسخن مزيان باش الفطائر ديالكم او الرغيفات ما يجيوكمش خضرين، يكون خاصو يكون- سخون مزيان. ومن يدخلوا الطاوه ديالكم نقصوا العافيه مع البوطه لا الفوري. ينقصوا فهو يكون سخون قبل. بس ندهنهم ببيضه شويه الخل او البيض ونص كافي وشويه جنجلان من هنا في الجناب. اللي ما بغاش راه ما يديرش. ومن بعد نتلاقاو من نطيبهم ان شاء الله نوريكم صدقوا لي راه الطبق تيجيو النهائي إن شاء بنان الله. وزوينين. السلام عليكم. دهنتهم، ما بغيتش نوري ديك اللقطه ديال الدهين، كلشي كيعرف ليها. ودابا ها همايا تيجوا مقرمشين وزوينين. ان شاء الله يعجبوكم هاد الرغيفات، تيجوا غزالين بالخضره، كيجوا زوينين، كيجوا زوينين ومقرمشين. ما تنساوناش بواحد اللايك والصحه والراحه، ونتمناو يعجبوكم.